السلام البنات، مرحبا بكم في قناة سميرة تيفي. اليوم غادي نشارك معكم الكيكه ديال المقله لاول مرة غادي نجربها ونتمنى تعجبكم، حيت كتجي بالفعل هشيشه وزوينه، خصوصا اللي عندهم الناس الكبار في الدار وما كيقدوش على الحاجة القاصحة. اللي كنحتاجو فيها بيضة واحدة، وكنزيدو عليها كيس ديال ال vanille، وكنستمروا بالتخليط مزيان. وقبل كنت دايرة واحد القبيصه ديال الملحة باش نقادو الطعم ديالها. كنضيفو على الخليط ديالنا البنات نص كاس ديال سنيده بقياس ديال كاس العنبه، انا عابراهم ودايرهم في هذا الكاس. كنخلطوا المكونات مزيان وكنعاود نذكرهم لكم: بيضة وشوية ديال الملح ونصف كاس ديال السكر سنيده بقياس ديال العنبه، وكنخلطو مزيان بسكر ال vanille، وكنخلطو مزيان مزيان حتى كنشوفوا السكر داب والبيض والسكر طلعوا لينا وكينسجم لينا الخليط كما تشوفوا في الفيديو. كنبقاو على التحريك حتى كيتقاد لينا العبار ديالنا. كنضيفو ربع كاس ديال الزيت ونصف كاس ديال الحليب حتى هما بقياس العنبه، ودانون اللي كتشوفوا معايا في الفيديو غير للتزيين. ايوا البنات، من بعد كنبداو نخلطوا في المكونات ديالنا مزيان، كنخدموهم حتى كينسجموا لينا مزيان كاع السوائل اللي عندنا. ومن بعد كنضيفو مقدار 5 المعالق ملعقة كبيرة، انا راه عابراهم هنايا وحطيتهم كاملين. كنبداو نخلطوا الخليط مزيان حتى كنشوفوا القوام ديالو تجمع وما يبقاش عندنا الدقيق في الجوانب ديال الاناء اللي عندنا. وكنبداو نخلطوه مزيان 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 حتى كنخدموا الخليط ديالنا وتيولي القوام ديالو خفيف. كنستمروا على هذه الطريقة وكنضيفوا خمارة حمراء مقياس 7 غرام حتى هي كنضيفو على الخليط، وملعقه ديال الخل صغيرة باش كتخلي لنا الكيكه ديالنا هشيشه وتطلع. وكنخلطوهم جميع المكونات مزيان حتى كيندمج الخل مع المكونات ديالنا ومع الخماره، ما يبقاش الطحين والخماره محبين لينا. كنخلطو مزيان وكنبقاو بحال هكا حتى كينسجم لينا كاع الخليط. هانتوما البنات كيجي القوام ديالهم متوسط بحال العجينة ديال البغرير، بحال هكاك متوسط. وكنستمروا في التحريك حتى كيندمجوا لنا كاع المكونات اللي عندنا وكنخليوها ترتاح. هادو مقلة ديال الطيفال اللي ما كتكونش تلصق، كنسخنوها مزيان عاد كندهنوها بالزيت وكنعاودو نخلطوا الخليط ديالنا وكنضيفوه في المقلاة اللي كتكون سخونة وعاد ضفنا ليها الزيت. كنأكد عليها حتى كتكون سخونة عاد كنضيفو ليها الزيت الا بغيتو الكيكه ديالنا تصدق. وكنصبوا الخليط ديالنا كامل في المقلاة وكنحركوه باش يتساوى لينا النيشان، ما يبقاوش فيه تكتلات ولا عقبات. كنديروها على نار مهيله وكنبقاو حاضينها 10 دقائق بالضبط. ملي كتبان لينا من الجناب طارت كنقلبوها وكنعاودو نقلبوها وكنزينوها بالشكل اللي بغينا، وبالصحه والراحة البنات.